شو بو سهرك وشو تقيل؟ شو القصة؟ ما في شيء مختار، ابصر يعني بيكون متناقر له مع شي حدا برا. لا والله انا حاسس انه زعل مشان العمباد. إيه لا لا مختار مو لهالدرجة. ما شفته جايب زبون مشان يبيعه؟ لك الله يفضحكم، ان شاء الله ريته سم الهاري. قوموا يا جماعة. لك الله يسود وشك يا ابو نجيب، لك الله يسود وشك مثل ما سودت وشي، لك يا عيب الشوم عليك. شو امرته سيدي؟ شبك انت الثاني؟ خلص ابو محسن خلص، نحن رايحين. والله سيد راسي اذا بتعدوا انتوا عيني، واذا بتحلوا وبتفرقونا انتوا عين تاني. ها؟ لك تضرب انت وعين تينك، الحق مو عليك، الحق على اللي اجى لعندك وعمل لك قيمة واجب، لك يا عيب الشوم بس، يا عيب الشوم. ليش سيد راسي ليش؟ شو مفكريني انا فاتح مضافة ولا تكيت السلطان سليم وانا ماني دريان؟ ها؟ لك الله يسود وشك الهي، الله يسود وشك. مشان الله لا تواخذني مختار، مشان الله، لك هذا المختار ابو قاسم هذا، لك هذا اللي مضافته مفتوحة ليل ونهار، بحضوره وبغيابه، مشان الله لا تواخذنا مختار، مشان الله حقك علي. لك يا سيدي فرقونا، فرقونا، خلصونا، فرقونا، يلا. يلا يا جماعة يلا. شو جايبين الضيعة كلها وجايين؟ يلا. لك اتركيها بلا ابن عمي بلا ابن عمي. لا خلصينا الله معكم، لك الله معكم. بنت عمي. ناوليني صينية، ناوليني صينية للما عم بات تعملها زبيب، يلا لشوف. شو؟ ما عم اقول لك يا مختار. الله يسود وشك يا ابو نجيب. وقلعهم كلهم؟ طلعوا من بيته يعني؟ ايه مختار قلعهم. لا هي كبيرة بحقنا، لازم نلحقه. وين؟ الحق عمك. لك الحق عمك. الله محيي ضيوف. حياك الله. معلش استروا ما شفتوا من ابو نجيب وزرعوها بدقني. رايتكم بيضة يا مختار، ونحن ما شفنا من ابو نجيب الا كل خير. انا دريت باللي صار، وعلي الجيرة جيرة الله، ما بتروحوا من هون قبل ما نقوم بواجبكم. راحت عليكم يا مختار، واللي صار صار. حلفتك بالله يا مختار ما بتروحوا قبل ما نكرمكم. تسلم يا مختار، على كل حال نحن مشغولين شوي، خيرها بغيرها. أنا شيرت الله عليكم يا جماعة، بس كانوا لابد يعني بدكم تروحوا مشغولين، ذبيحتكم جاهزة، يا بتاكلوها عندي بالمضافة يا بتاخذوها معكم. أصيل وابن أصول يا مختار، والله يحيي البطن اللي حملك. عبود، لك وينك انت؟ شو عم تساوي هون؟ بابا. يلا تفضلوا تفضلوا يا جماعة، تفضلوا. اهلا وسهلا. شو وقفك ذبيحة وما ذبيحة شايف؟ ايه شو بدنا نساوي؟ رزق. الله يا الله يا رب.